اتقبض عليها ب1.5 مليون مخدرات. من ضمن اشهر صناع المحتوى الفتره اللي فاتت داليا فؤاد متهمه بتجاره المخدرات، ومش اي نوع من المخدر، مخدر اغتصاب السيدات. وراء كل حاجه بتحصل مجموعه حاجات. انا مريم رجب في ما وراء الحاجات. داليا فؤاد اتعرفت بمحتواها الجريء شوية أو شويتين الحقيقة، يعني طبعت الموضوعات بتاعتها أو مصطلحاتها غريبة عن مجتمعنا. المهم جه بلاغ من أيام قليلة قوي لجهات الأمن بإن صناعة المحتوى داليا فؤاد بحيازتها كميات كبيرة جدا من المخدر، وتوصل الجهات الأمنية لمقر سكنها في القاهرة الجديدة، وتقبض الجهات الأمنية على داليا هي وواحد صديق ليها مش مصري، ويلاقوا معاهم حشيش ومخدر GHB أو المعروف علميا باسم الجاما هيدروكسي بيوتريت أو مخدر اغتصاب السيدات، وبكميات وصلت ل 145 مليون جنيه. وده طبعا زي ما اتقال من أغلب المصادر من داخل محضر الواقع نفسه، وإن المخدر ده جه عن طريق التهريب من المواقع الإلكترونية، وكان محطوط في عبوات لمسحي النظافة كتمويه. يعني إيه هو GHB وليه اسمه مخدر اغتصاب السيدات؟ المخدر ده انتشر في الستينات كمخدر طبي بيستخدم في العمليات الجراحية وحالات طبية تانية، بس بعدين بقى يستخدم زيه زي أي مخدر تاني، وخصوصا في أوروبا في التسعينات كان بيستخدم في الملاهي الليلية لأنه ليه شوية صفات مشتركة مع المخدرات التانية، زي إنه بيعمل فقدان للوعي والإدراك. واتشهر المخدر ده باسم مخدر اغتصاب السيدات لأنه مشهور جدا في الجرايم دي. مخدر لا ليه لا طعم ولا لون ولا ريحة، ورخيص جدا مقارنة بأنواع المخدرات التانية، بيتحط على المشروبات الكحولية أو حتى العصير، والضحية ما بتحسش بيه أصلا، وفي خلال نص ساعة بالظبط بتكون الضحية فاقدة السيطرة على نفسها وبتعاني من هلاوس شديدة، وبيبدأ يظهر على الضحية شوية تصرفات جنسية غريبة بتأثير المخدر ده. ومجرد ما تتم الجريمة دي وتبدأ الضحية تفوق، بتفقد أصلا الذاكرة بنسبة 90%، وبالتالي بتفوق مش فاكرة أصلا أي حاجة. وبكده المجرم كل الأدلة عنه وأولهم بلاغ المجني عليها مش موجود أصلا، لأنها مش فاكرة أي حاجة أصلا. المخدر ده بيستخدم في مصحات علاج الإدمان والأمراض النفسية، ولكن تحت إشراف طبي وبكميات معينة. المخدر ده متعاطيه معرض للموت أو تلف خلايا المخ في أي وقت، زي حبوب الفيل الأزرق. الحبوب دي انتشر اسمها في آخر كام سنة بسبب فيلم الفيل الأزرق، بس الحقيقة إن عمرها آلاف السنين. هنود قبائل الأمازون في جنوب أمريكا أول من استخدم حبوب الفيل الأزرق كطقس ديني مش كمخدر، وكانوا بيستخلصوها من النباتات والأعشاب علشان تعالج الصداع النصفي، لحد ما اتطورت وبدأ يضاف ليها مواد كيميائية زادت من خطورتها وكمان فعاليتها. حبوب الفيل الأزرق بتكون مؤثرة في أقل من دقيقة، 20 ثانية بالظبط. كون متعاطي حبوب الفيل الأزرق مش معانا حرفيا، بتعمل هلاوس وخيالات غريبة جدا لدرجة انها معروفة باسم حبوب الشيطان من شدة تأثيرها اللي بتفضل من ساعتين ويمكن 3. وعلى عكس اللي بيتقال او المعروف ان متعاطي الحبوب دي بيعيش حالة من السعادة والانبساط، وعشان كده بياخدها. حبوب الفيل الازرق بتوصل للانتحار لانها بتعمل حالة اكتئاب شديدة جدا، وفي حالات انتحار كتيرة اتسجلت تحت تأثير ادمانها. بتتحكم بشكل كامل في الجهاز العصبي وبتعمل ضمور في خلايا المخ وهلاوس سمعية وبصرية غريبة جدا، وكمان هي من اغلى انواع المخدرات وسعرها من 100 ل 300 دولار، يعني بالمصري مبلغ كبير جدا. في انواع كتيرة جدا تانية من المخدرات انت ما تعرفش عنها حاجة، ولو حابب احكي لك قولي في الكومنتات. وخليك عارف ان ايا كان لذة المخدر او شعوره، فانت بتشتري موتك ودمار صحتك في كدب ووهم. ما تنساش تشاركنا رأيك وتقول لنا ايه اغرب انواع المخدرات اللي سمعت عنها، وتتأكد انك عامل لايك وكومنت وشير على الفيسبوك، وكمان لو كنت على اليوتيوب تتأكد انك عامل سبسكرايب. انا مريم رجب كنت معاكم في ما وراء الحاجات.